واش عمرك شكيتي علاش ولدك كيخاف يجرب اي حاجة جديدة ولا كيستسلم بسرعة؟ المشكل ممكن يكون في طريقه التشجيع. السلام عليكم، انا coach منير. بزاف ديال الاباء كيقولوا لولادهم: واو، راك زوين بزاف، ولا انت ذكي، كتفهم بالزربه. ولكن في الحقيقة هذا النوع ديال المدح كيقدر يضر اكثر مما ينفع. آه يا عيني، ما أبدعك، ما أروعك. فاش كتقول ولدك راك ذكي، كيولي يربط النجاح بالذكاء، وفاش كيفشل في شي حاجة كيحس براسو ماشي ذكي وكيبدا يخاف يجرب باش ما يبانش غبي. ولكن الا مدحتيه على المجهود، بحال مثلا: عجبتني الطريقة اللي خدمتي بها، او راك عاودتي جربتي حتى فهمتي، تبارك الله عليك، كتعلمو يثيق في المحاولة ويعرف باللي الخدمة والمثابرة هما السر ديال النجاح. مدح الجهد كيبني عقلية النمو وكيخلي الطفل يواجه التحديات بلا خوف، ويعرف أن الغلط ماشي نهاية العالم ولكن بداية التعلم الحقيقي. كل واحد فينا عنده قصة مع ولاده في التشجيع. شاركونا في التعاليق شنو نوع المدح اللي كتعتمدوا عليه.